ويا اهلين وسهلين متابعاتي، شخباركم؟ لا تنسوني باللايك والاشتراك بالقناة. اليوم حبيت اشارك وياكم روتين بسيط، بما انه انتم تحبون الروتينات، فروتين كلش بسيط. اليوم سويت هذا الدجاجة ثواب للعليلة، بما انه الليلة ليلة العليلة، فعندي دجاجة وحبيت استذكر بها مولاتي العليلة عليها السلام. فبنات، هاي طريقة كلش حلوة توخر زفرة الدجاجة، انه تخلوها على نار هادئة مدة ربع ساعة. ربع ساعة هي تبقى على النار هادئة، ومن تحسونها بدأت ينشف المي بيوقع من عندها، خلوا الماي وفوروه. هذا بهارات من الدجاج كلش حلو، يعطي طعم راقي للدجاج. فلسنا الخضرة وغسلناها وحضرناها للغداء، فهو هذا روتين بسيط جدا، وحبيت أشوفكم خلطتي السحرية لشعري. يعني بنات، شفت عليها نتائج روعة روعة، مو طبيعية النتائج. تاخذين كليل الجبل وقرنفل وحبة سوداء، وهذا الدهن السحري هو أهم شي. هذا الدهن الترشوب مكتوب عليه صنع في الهند، لازم المنشأ الهند، لأن أكو من عنده مقلد. هذا علبته ب3.5، وأكو علبة كبيرة ب5. تخلين هاي المواد بالعلبة وتستخدميهن بشكل يومي، والله بنات فد روعة روعة جدا النتائج. وهاي سفرتي للسيدة رقية العام الماضي، سيارات أطفال وحلويات. هاي الأكياس ب5000، كلش حلوة وراقية للتوزيعات، وإن شاء الله يا ربي ثواب إنه لكم واصل، ولا تنسون الاشتراك بالقناة.